عمرك حسيت انك عم بتنادي على الله بس الله مش عم برد عليك؟ عم تدعيه انه يساعدك ويوفقك بحياتك بس مش عم بيستجيب لدعواتك. ويمكن اكتر من كل اشي انت حاسس انك مشتاق لوجود الله بحياتك، بس لما بتطلع للسما وبتحاول تتواصل معه الاشي الوحيد اللي عم بتحسه هو صمت، كأنه مش سائل عنك. فممكن انك تسأل حالك ليش ما في رد؟ هل الله مش راضي عني؟ بس أنا عم بسوي كل إشي هو طالبه مني، بصلي وبصوم وملتزم بالدين، بعامل الناس باحترام، فليش الله مش موفقني وليش مش حاسس بوجوده بحياتي؟ ليش أنا عايش بحالة من الاكتئاب والقلق؟ والإشي المؤلم إنك بداخل نفسك أنت فعلا وبصدق مؤمن بوجود الله، بس مع ذلك هو مش مبين بحياتك. وهاي التساؤلات إذا ضلتها غير مجابة ممكن أنها تتحول لخيبة أمل كبيرة، وخيبة الأمل ممكن تولد عندك غضب تجاه الله. إلهي، أنت وين كنت لما كنت عم بعاني بحياتي؟ وين كنت لما ناديتك؟ ما كنت موجود. بعديها ممكن حتى أنك تلحد، بس مش إلحاد من مكان منطقي، بيكون إلحاد عاطفي كردة فعل غضبك على الله. فبروحك انت عارف انه الله موجود، بس بعواطفك انت عم تنكر وجوده. طيب لو قلت لك انه الله كان عم بتواصل معك طول هالوقت بكل لحظة من كل يوم، بس انت اللي ما كنت سامعه، كنت عم بتناديه بصوت عالي فما سمعته لما كان يهمس لك بداخلك، فلأنك مش سامعه بتفكر انه هو تركك وخذلك، بس الحقيقة هي انه انت اللي مش عم تتجاوب. ولأنك مش سامعه فانت عم بتدور عليه بالأمكنة الغلط، بتفكر انك بس لو بتصلي وبتسوي كل الفرائض هو راح يكون راضي عنك وراح يظهر بحياتك بشكل أوسع. بس يمكن الاشي أبسط من هيك بكتير. يمكن انت عم بتعقدها على حالك. كيف يعني؟ يعني الله موجود في كل مكان وهو موجود جواتك، فلما تدرك هذا الاشي بتستنتج انه الاشي الوحيد اللي لازم تسويه عشان تتواصل مع الله هو انك ما تسوي اي اشي على الاطلاق. بس اجلس بهدوء وغمض عيونك وتواصل مع داخلك، اسمع تنفسك، حس بدقات قلبك وتأمل. حاول انك تسمع. الله صوته مش عالي ومرعد مثل ما منفكر. الله صوته خافت زي نسمة الهواء، فعشان تقدر تسمع صوته لازم بداخلك يكون فيه هدوء وسكون. ولما تتمكن انك تجلس بهدوء راح تكتشف الحقيقة، وهي انه الله عمره ما تركك. الله كان دايما موجود بداخلك ودايما بيعتني فيك وبحرسك. فحتى كل الصعوبات اللي واجهتها بحياتك هي كانت عقبات الله حط لك إياها عشان تتعلم حكمة معينة في الحياة. ووقتها بنشوف إنه كل المعاناة اللي مريت فيها كانت ضرورية عشان توصل للمرحلة اللي انت فيها هلأ. وبهاي المرحلة لما تفهم هذا الاشي بغمرك شعور بالامتنان العميق تجاه الذات الإلهية. رح تستنتج إنه الله بحبك، مش لأنك عبد صالح وبتصلي 5 مرات باليوم أو لأنك بتعامل الناس بكرم واحترام. هو بحبك بس لأنك أنت حب خالص وغير مشروط. وكيف ممكن يكون الإشي غير هيك؟ أنت جزء من الله وأنت موجود بداخله مثل ما هو موجود بداخلك. ووقتها راح تشوف إنك كنت فاهم كل الموضوع بالعكس. كنت مفكر إنه الله موجود بالسما، بس هو بالواقع كان دايما بداخل نفسك أقرب ما يكون. بس مش راح تتحسر على كل السنوات اللي كنت ضايع فيها، لأنك تفهم إنك لازم بالأول تضيع عشان بالآخر تلاقي حالك.
ممكن حتى تضحك على كل الموضوع زي أكن المسألة كانت مزحة ومش أكتر. وبهاي المرحلة بيجي الإيمان الحقيقي، لأنه هلأ أنت عندك إحساس مباشر بوجود الله، وفاهم شو معنى إنه الله يكون موجود بحياتك. فبتعيش بقية أيامك بحالة من الفرح والسلام، وفكرة الموت ما بتخوفك، لأنك عارف إنك جيت من الله ولله رح ترجع. وما أحلى إنك تشوف وجه الحبيب بعد غياب طويل.